السلام عليكم خاوتنا، اهلا وسهلا بكم في فيديو هذه جديده القاعده معنا. اليوم راح ندير لكم فيديو صغيره نهضر شويه على الانفورماتيك. ما تخافوش ماهيش تكنيك بزاف، راح نبريزونتي لكم برك ان موديل تاع اورديناتور بورتابل تاع ابل ماك بوك اير موديل 2017. بريميرمون حبيت برك نشكركم، شكرا على الناس اللي راهم ابونيو معنا في السيت فيسبوك والله في اليوتيوب. نشكركم بزاف، لاشين تاعنا جديده وراكم شجعتونا، يعني يعطيكم الصحه. حبيت اليوم كما قلت لكم نهضر لكم شويه على الانفورماتيك باه نوعوا نثقفوا رواحنا ان شاء الله. نهضروا على حوايج عديده، على السياسه، على الصحه، على السياحه، على التعليم، على العلم. واليوم راح نهضروا على الانفورماتيك. ان شاء الله تعجبكم هذا الفيديو. صح. نهضر لكم ان شاء الله على الماك بوك اير، ها هو الموديل 2017 تاع ابل. ديجا لا غام تاع لي زورديناتور تاع ابل بورتابل، نهضر بيان لي زورديناتور بورتابل عندها ثلاث موديل، في لا غام تاعها عندها 3 موديل. الموديل الاول هو الماك بوك. ماك بوك هو الصغير فيهم خلاص، باهي ظريف خفيف، بصح لي بيرفورمانس تاعو شويه عيانين. دونك ما ننصحكمش يعني تشريو ولا تنفستيو في موديل كيما هذا. ننصحكم بلوتو روحوا الان ايباد، لا عدتو حابين غير تكونيكتيو برك ولا تبعثوا كلكو ميل وتشوفوا شويه كلكو فيديو، يعني روحوا للايباد خير، سا روفيندرا موان شير ليكم، وكيما نقولوا حنا تلقاو راسكم فيها. صح. هذو الموديل لاغام الاول. في لاغام الموديل الثاني هما لي ماك بوك اير. كاين موديل جديد خرج في 2018، خرج ما عندوش بزاف في سبتمبر. هذا الموديل 2017. الموديل دوك نقول لكم انا لا خير موديل 2017، و جو بونس سي ان تري بون موديل بارابور الموديل تاع 2018. وعندنا الاود جام ما بين قوسين هما لي ماك بوك برو. لي ماك بوك برو سي ماشين فريمون يعني تري شير، غاليين بزاف. مانيش راح نهدر عليهم هنا. يعني تقدروا تشريهم لا عدتوا مرفهين من جهه، ومن جهه اخرى راح يستحقوهم دون ان يوزاج بروفيسيونيل، يعني تستحقوهم في خدمتكم. الناس اللي تخدم لا فوتو، اللي تخدم لا فيديو، لي زارشيتيكت، الناس اللي دير لا روتوش، الناس اللي زانفوغرافيست، الناس اللي تخدم هذه لي ميتي تاع لا كرياسيون، لي كرياتيف. تقدروا تورينتيو يعني كوم ان اوتي ترافاي، اداه للعمل، تخدموا بهذا لا غام يعني لي ماك بوك برو. صح. نبداو. دونك هذا ميكرو اورديناتور ماك بوك اير 13 بوس. عنده البروسيسور تاعو سي ان انتل كور اي 5. عنده 8 جيجا تاع لا رام، و ستوكاج تاعو ديسك اس اس دي، ستوكاج اس اس دي تاع 128 جيجا، يعني ما فيهش ديسك دور كيما لي زورديناتور الاخرين. عنده ميموار ديسك فلاش فيه 128 جيجا. فوالا بيان سور فيه زوج بريز يو اس بي 3 اكسترا، فيه كاميرا، فيه بلوتوث، وي في. فوالا صح. دوك نحلو العلبه. كما راكم تشوفوا العلبه تاع لي زورديناتور ولا تاع لي برودوي ابل مخدومه بشكل باهي ارغونوميك، يعني تسهل لك كيفاه تفتحها وكيفاه تشوف واش كاين داخلها. وثاني المي اون فالور لوبجي اللي راه فيها. الي اوب نفتح. كما راكم تشوفوا او مغطي مليح، عنده هنا موس هكذا تبروتيجي لورديناتور، دونك باطا بيان مخدومه مليح. عندكم هنا شريط صغير تجبدوا عليه، اوب يهز الاورديناتور وحده باش ما تظلوش دوك في صباعك وتجبد منه.
allez hop نحطوا l'ordinateur من هنا. دونك في العلبة واش عندنا الاوراق تاع البرودوي، الجيد اللي نعرف كيفاش تستعملوه، مع لي زوتوكولون تاع ابل هذوك اللي موالفين يديروهم في الماتريال تاعهم. فوالا دونك هذا الاوراق تاعو. عندنا الشارجور اللي يدخل في لابريز، هذا الشارجور، وهذا الادابتاتور اللي يدخل في لابريز. وهنا الكابل اللي يبرونشي لورديناتور. فوالا هذا واش كاين في الباطا. صح دوكا نشوفوا لورديناتور. صح كيما راكم تشوفوا فيه خفيف ظريف باهي صغيرون، يوزن كيلو 300 غرام، يعني فريمون تري ليجي. في الكوتي الاول تاعو واش عنده هذه لابريز باش تشارجيه تاع الشارجور، عنده يو اس بي 3 وعنده لابريز اوديو. الكوتي الاخر واش عندنا وين ندكو لي كارت ميموار. دونك هذه حاجه تري تري بيان الناس اللي عندهم دي زاباري فوتو ولا عندهم كاميرات ولا ما يضلش يبرونشي دوك غير الكارت هنا يقدر يقرا كلش واش كاين في الكارت. عندنا دوزيام بور يو اس بي 3 هنا، وعندنا هذا البور ثاندربولت 2. مثلا نقدروا نبرونشيو اكران اكسترن ادابتاتور باش نقدروا نبرونشيو مثلا اكران اكسترن ولا حوايج اخرى. فوالا كما راكم تشوفوا في الماك بوك اير هذا موديل 2017 اللي راني راح نقدمه لكم اليوم، باسكو البري تاعو ولا بري تري انتريسون. ليه تباع في لي ماغازان ابل حوالي 1000 اورو، بصح تقدروا تلقاوه في الكوميرس قل موديل جديد دبليو، يعني موش موديل ريكونديسيوني، تقدروا تلقاوه حوالي ما بين 700 800 اورو. ديجا هنا البري ولا ان بو انتريسون. ومن بعد تقدروا تشريو لي موديل اللي نسميوهم ريكونديسيوني. واش معناتها هذو لي موديل ريكونديسيوني؟ معناتها شراهم واحد ولا قلبهم الابل. ابل واش داروا؟ يحكموهم، يعاودوا يخدموهم من دار جديد، يعاودوا يريكونديسيونيوهم، يخرجوهم، يريباريوهم، يبدلوا لي بيس وكل، يعاودوا له لا غارونتي، يعاودوا يدكوه في باطا جديده اكسيتيرا كي شغل جديد ويبيعوه. بصح شوي قل السومه، تلقاه ب 200 اورو مثلا قل من دونك تقدر تلقاو هذا الميم موديل بصح بسومه حوالي 500 600 اورو. صح وتقدروا تلقاوه قل كون تحبوا تشريو بون اوكازيون. بصح علاش شريتو بون اوكازيون؟ ننصحكم ما تشريوش دي موديل عندهم اكثر من عامين، لان لا باتري خيك على بالكم باللي لا باتري عندها اون دوري دو في، يعني حياه محدوده، ما تقدرش تقعد بزاف. دونك من بعد باش تبدلوا لا باتري راح تتقام لكم وفوالا. دونك ننصحكم فوالا ما تشريوش دي موديل قدوم بزاف. صح لوطونومي تاعو هذا تقدر تشعل وتخدم به 12 ساعه، يسمى تبدا 8 تاع الصباح ما تطفيهش ل 8 تاع الليل وانت تخدم ما تشارجيهش. 12 ساعه اوتونومي هايله. خير انا يعني شفت في الموند تاع البي سي، يعني في عالم البي سي لي بورطابل اللي كان يحكم لي 4 سوايع. هنا رانا في 12 ساعه دونك فوالا حاجه يعني هايله. لا كونيكتيك كيما اكسبليكيت لكم، عندكم بور يو اس بي 3 منا وبور يو اس بي 3 منا. لا عدتو حابين تستعملوهم بيان كوم يفو ننصحكم تستعملوا لي فلاش ديسك يو اس بي 3 ولا لي ديسك دور يو اس بي 3. ليه؟ لان لا فيتيس تاع الديبي تاع الترانسفير كبير بزاف، خير من اليو اس بي 2 ما تجي كوبي يا حسره واليو اس بي 1 ما نهضروش عليه مره. صح عندنا من الكوتي هذا كارت ميموار، امبلاسمون تاع كارت ميموار، دونك تقدر دير لا كارت ميموار. منا عندنا الاوديو، عندنا وين تلزق الشارجر تاعك، ومنا عندنا البور ثاندربولت 2 ثاندربولت 2 قلنا اللي نقدروا فيا ان ادابتاتور كش ما نقلبوه مثلا اتش دي ام اي ولا نقلبوه بور ايثرنت ولا فوالا.
صح بيان مخدوم مليح ليه لان من كل جهه عندك بور، مش كيما في لي موديل هذو تاع 2018 من كوتي فريد برك وعندك دو بورت لبعضهم، و يسمى ما تقدرش تستعملهم دوك حاجه كبيره ولا راك تحصل. يلزم توجور عندك ان ادابتاتور، لي زادابتاتور تاع كومباتيبل مع لي ماك سا كوت شير غاليين بزاف. صح لي بيرفورمانس البري كاليتي، دونك كاليتي يعني راكم على بالكم راكم شايفينها كاليتي هايله بيان. لو بري قلنا بري معقول، بيرفورمانس يعني فعاليه تاعو بيان يمشي مليح. سي بور سا هذا الموديل انا ننصحكم بوتيتر خير من الموديل 2018 في لي بيرفورمانس، باسكو الموديل 2018 معوقاتو ليكرون تاعو هو اللي عوقو. صح ثاني ان افونتاج تاع الماك بوك اير هو كون تحبوا تبيعوا غدوه من على عام ولا على عامين ولا 6 شهور تحب تبيع، البري تاعو ما يهبطش بزاف، راح تخسر فيه بصح ماكش راح تخسر فيه بزاف كيما الطوموبيلات الموند مهما تبيعها في اللوكاز ماكش راح تخسر فيها كيما طوموبيل واحده اخرى. فوالا لو بوا تاعو قلت لكم يوزن كيلو 300 غرام، دونك بوا ريشه خفيف. ودوك نشعلوه نشوفو ترى موشن كونفيغوري، يعني راح برك نعطيكم كيفاه يمشي. صح نهضر لكم على النقاط السلبيه. النقطة السلبية الأولى والكبيرة هي الإكران تاع الماك بوك إير. هذا الإكران تاعو إكران موديل، هذا راهو موديل قديم، هما مخرجوا دوك لي زيكران ريتينا جدد، هذا سي ان موديل شوية قديم، دونك لا ريزوليسيون تاعو ناقصة بارابور للموديل ريتينا، لومينوزيتي شوية، كونتراست، يعني الكاليتي تاعو نقولوا ناقصة شوية على الموديل ريتينا. بصح l'avantage c'est que pour utiliser le français comme langue principale, appuyez sur la touche retour. بصح باش تيتيليزيه يعني l'avantage تاع هذا l'écran c'est que ما يسحقش دي ressources processeur و graphique كبيره بزاف و ميموار. l'écran ريتينا ياكل بزاف لي ressources، عليها تخلي l'ordinateur الموديل 2018 يعيا اكثر من هذا الموديل. ستوكاج تخزين هنا عندنا 128 جيجا، صح ميموار اكسترا رابيد يعني سريعه فوق اللازم، تكوبي بسرعه، بصح البروبليم عندنا 128 جيجا. لا حبيتو دومونديو لي ندير لكم ان فيديو كيفاش نطلعوا لا كاباسيتي ستوكاج تاع الماك بوك اير، نديرها لكم نعطي لكم كيفاه نطلعوا فيها. وما عندناش اخر نقطه سلبيه، ما عندناش لو بور يو اس بي سي. بزاف لي زاباري اليوم يمشيو باليو اس بي سي، حنا عندنا غير اليو اس بي 3، مازال ما عندناش بور يو اس بي سي في هذا الماك بوك اير. صح خاوتي عدتو تشتيو هذا النوع تاع الفيديوهات قولوا لي ندير لكم دي فيديو حول كيفيه استعمال سيستم ماك هذا، كيفاش تكريو دي فيشي، كيفاش تسوبريميوهم، كيفاش تنستاليو دي بروغرام، كيفاش ديزانستاليوهم، كيفاش ديروا لا مانتينونس تاع الاورديناتور سيستم ماك. يعني سيستم انا نستعمله منذ عده سنوات، فرانشمون يعني حاجه سامبل بيان وما نسحقوش حتى انتي فيروس. عندي 10 سنين وانا نستعمل في الماك جامي انستاليت انتي فيروس. لا حبيتو خليو لي دي كومونتير، قال فوالا كمال من فضلك دير لنا فيديو كيفاش نستعملوا الماك وانا نولي نطيش لكم ان شاء الله كيلكو فيديو. ثاني لا حبيتو نقدر ندير لكم ان فيديو كيفاش تنستاليو ويندوز 10 في اون ميم طون في الماك هذا ماك بوك اير، يعني في الميم طون عندكم السيستم تاع ماك يمشي والسيستم تاع ويندوز يمشي، تقدروا تستعملوهم في زوج في نفس الوقت. مش حاجه يعني معقده بزاف ولا واعره بزاف. لا حبيتو نقدر ندير لكم فيديو على هذا الموضوع، خليوا لي توجور كومونتير. فوالا نشكركم بزاف خاوتي، نشكركم بزاف. ما تنساوش ديروا لنا دي بوس بلو باش تشجعونا، ابونيو لعبتو ماكمش مابونيو،
واكتيفيو لا كلوش الصغيره هذيك باه منين نطيش فيديو ان شاء الله تجيكم نوتيفيكاسيون تقول لكم رانا طيشنا فيديو جديده تجيو تشوفوها. ولا عدتو تشتيو الانفورماتيك عندي اون شين واحده اخرى واسمها لي برو دو لا سوري. دوك ندير لكم لو لين ولتحت تلقاوه في لا ديسكريبسيون تاع الفيديو، ندير لكم لو لين تروحوا ثم. عندي مدير فيديوهات نهضر على الانفورماتيك اون فرونسي الله غالب، نهضر اون فرونسي و يسمى للناس اللي عدتو مبتدئين والله ميم يعني عندكم نيفو راح تستفادوا منهم بزاف كو سو سوا في السيستم ديكسبلوطاسيون كيفاه لي كومبوزون تاع الاورديناتور والله في البيروتيك اكسل ولا وورد مثلا ولا في حوايج كيما هكا وحوايج اخرين بزاف نخليكم تكتشفوها. شكرا خاوتي وتهلاو في رواحكم ونشوفكم في الحصه القادمه. هاي السلام.